سواقين الميكروباص، واحد شايل مطوه والتاني شايل موس. الرجاله اللي مسؤولين عن، يعني كل واحد فيهم شايل 14 روح مسؤول عنها، مطاوي ومواس وحاجات غريبه كده. عايزك تتفرج على الفيديو، يعني الناس دي لازم تتحاسب ويبقوا عبره لغيرهم، ما ينفعش اللي بيحصل ده. بصوا يا جماعه، انا معايا العربيه والسواق اهو، الراجل الطيب ده مع مطوه اهو، مع مطوه اهو، وده رخ جايت على الطريق، جايت على الطريق اهو، جايت على الطريق، جايت على الطريق. ترفع على مطوه، ترفع على مطوه. صور الموس اهو. ايه انت بتعين الموس ليه؟ بتعين الموس ليه انت؟ انت بتعين الموس ليه؟ ها؟ بتعين الموس ليه؟ مش ذكر، مش ذكر. بتعين الموس ليه؟ ترفع على اني موس. خلاص يلا هطلع ديهم. يلا يلا يا ابويا خلص نمشي الدكان. يلا يا احمد، يلا يا احمد، يلا يا احمد، يلا يا احمد اهو اهو. يلا يلا ارجع يا عم. السواق اهو يا ولاد. العربيه ايه؟ العربيه ايه؟ العربيه ايه؟ خش يا بقى عبد الله استرك بقى. هو اللي عور نفسه. العربيه ايه؟ والسواق اهو، السواق اهو اللي جت على الطريق. خش بس، خش يلا خش كده. السواق اهو اللي جت على الطريق اهو. دفعة الموس اهي.